السماء. صباح يليق بنبض قلوبهم الصغيرة، صباح أفكارهم الحائرة وإبداعاتهم المتأهبة للانكشاف. صاحب السمو الملكي الأمير تركي الفيصل، صاحبة السمو الشيخة مي آل خليفة، معالي مديرة جامعة الأميرة نورة بنت عبد الرحمن، أصحاب وصاحبات السمو، أصحاب وصاحبات السعادة، ضيوفنا الكرام، طابت بكم الصباحات الواعدة. إن هذا المنتدى الذي تقيمه جامعة الأميرة نورة بنت عبد الرحمن يأتي في سياق الاهتمام بالطفولة كأحد المرتكزات الأساسية التي تستند إليها رؤية الوطن الطموحة 2030. فرحتي لا تخفى على الجميع منذ وصلت البارحة حين أخذتني الزميلات في جولة لهذه الجامعة الرائعة. دائما العمارة تبهرني. الطفل هذا اليوم معلوماته لا تصل عبرنا نحن الآباء أو المربين أو الأهالي، وإنما تصل عبر وسائل الإعلامية. الكل يجيد التخاطب بها، وليس سرا أن أقول أننا نتعلم من أطفالنا وأحفادنا. أحيانا بعض وسائل التكنولوجيا الحديثة قد لا نجيدها نحن. سناب شات، يوتيوب، يلا شياب. الحين احنا في الاستديو قاعدين نصور فيلم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أفضل المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الأخوات والإخوة، لقد أحسنت هذه الجامعة في تبنيها المبكر لقضايا الطفولة والاهتمام بها، وهي تستحق على ذلك كل تقدير وثناء لريادتها وجهودها في هذا الموضوع الحيوي، وكل أمل أن تجد مخرجات هذا المجهود صداها، وأن تنعكس على السياسات العامة المعنية بتربية وتنشئة وتعليم وتحصين بناتنا وأبنائنا. One of the important differences between many of the new media and television are that many of them are interactive. You tap, swipe, click. You can change the media just as the media changes you. And then المهمة في ترسيخ الهوية الوطنية. الأسرة، دور الأسرة بالذات الأمهات لا عليكم دور عظيم جدا. هناك أمور تفصيلية كثيرة في المدرسة أيضا الحديث يطول حولها. في المسجد أيضا الأنظمة، أنا بحثت في الأنظمة ووجدت الأنظمة السعودية من أروع الأنظمة في إبراز الهوية الوطنية. موضوع إعلام الطفل وعلاقته بالأمن الفكري والهوية الوطنية موضوع بالغ الأهمية، خاصة في هذه المرحلة التي نرى فيها أطفالنا يتعرضون لأشكال متنوعة من المغريات التي تشدهم بعيداً عن هويتهم ودينهم ووطنهم، اللي هي الاهتمام بالهوية الوطنية من خلال الوعي الفكري على مستوى الشباب كافة. حقيقة عندما نرى إحصائية منظمة الأمم المتحدة، وهي تمثل 40% جميعهم من فئة الأطفال ما بين سن 0 إلى سن 14 سنة، هنا لابد أن نقف وقفة واضحة لكي نرى ماذا نقدم لهذا. Not from a theoretical perspective only, but from a practical standpoint. This morning, Dr. Sparrow gave us a very good view of and very insightful presentation on the effects of media on children. In our session, we will be focusing on preschool children. Your TV shows or products more educational. In terms of language, I completely agree. It's one of the first things children learn
when interacting with their parents is language. In terms of digital application, the child is using the iPad. They're in control. They're driving the experience. So when they're playing on the iPad, they could emulate letters. They can trace with their finger. They can get... الموضوع كله بدأ من ديك اللحظة اللي هي ليش الأطفال inspired أو حابين يشوفوا نفسهم أبطال خارقين أو أبطال وهميين. لو اتعمل فيلم أنيميشن لأبطال حقيقيين هذا حيكون أكثر مؤثر على الأطفال. فإحنا رجعنا بركوة، واللي أنا بفتخر فيه أكثر شيء صار عندنا طاقم من كل منطقة الخليج اللي بيشتغلوا معنا في افتح يا سمسم. ففي الأشياء اللي شاهدته هون كلهم شباب. أنامل تك، شركة أنامل تك أنا أسستها تقريبا من 5 سنوات. طبعا في البرزنتيشن هذا أنا بحكي لكم يعني قصتي الشخصية وخبرتي، يعني من وين ما بديت وين وصلت الحين والأسباب اللي خلتني أبدأ في هذا الشغل. فيلم بلال يمكن البعض شافه والبعض سمع عنه، سوى شوية لغط في بعض المواقع. اليوم هدفي إني أتكلم عن قصة فيلم بلال ما خلف الكواليس. ما حتكلم عن رأيي، حتكلم عن تجربتي، حتكلم عن خبرتي، عن كل شيء صار معايا بإيجابياته وسلبياته. الهدف الرئيسي اليوم إنه بالفعل نتكلم على موضوع الإعلام وليش بدأ المشروع هذا وفين وصل.